هاد الفيديو ديال ليكزارسيس اللي كنت قلت لكم غنديروه على لي زوبسيون. من خلال هاد التمرين غادي تعرفوا راسكم واش نتوما اون سوسيتي اكسبورتاتريس امبورتاتريس، واش التمرين اللي معطيكم كوتاسيون على سيغتان كوتاسيون سيغتان، لا بريم ا كيل باس خاصكم تحسبوها، الكور كونطون بري ديكزارسيس كوراتير وبزاف تاع الحوايج. على بركة الله نبداو التمرين تاعنا. Vous êtes responsable import dans une entreprise française. أول معلومة عندي أنني entreprise française يعني العملة اللي تنستعملو في فرنسا هي لورو، هي اللي تنديرو بها الكونطابيليتي، هي اللي فارضة علينا الدولة بشكل أبسط لورو. معلومة ثانية أنني société importatrice. يعني je vais recevoir de la marchandise et en contrepartie je vais livrer de devises. يعني غيخرج من عندي لورو، غيخرج بحال مثلا الا مشيت عند مول الحانوت عافاك بغيت نشري الحليب، هذيك الحليب هي لا مارشانديز تاعي و بيان ايفيدامون غيخصني نخلص السيد، يعني تنخرج الفلوس من جيبي. Vous devez importer des machines outils des États-Unis pour une valeur تاع جوج المليون تاع جوج المليون USD payable dans 3 mois. لو طو دو شونج او كونطون هو 1 USD تساوي 0.25 اورو. غتلاحظوا معايا اننا هنا خدامين بكوتاسيون ا لانسيرتان. شناهي كوتاسيون ا لانسيرتان؟ هي اون اونيتي دون دوفيز، بحال هنايا عندي USD اون كونتربارتي زعما شحال تتسوى لينا من العمله المحليه تاعنا. في هذه الحاله بما اننا شركه فرنسيه فالعمله المحليه هي لورو، يعني كوتاسيون على سيغتان هي 1 USD تساوي 0.25 اورو. كوتاسيون او سيغتان العكس، هي شحال من عمله محليه، ياك وحده من العمله المحليه شحال تتساوي ليا ب اون اوتر دوفيز. مثلا غيكون عندي هنا 1 اورو تساوي ليا شي حاجه باليوزدي، هذه هي الكوتاسيون في السيغتان. دونك التمرين تاعنا خدامين بكوتاسيون على سيغتان، هذا هو لو شوا لو بلو سامبل. سينو غادي نديرو نفس التمرين ونخدموه بالكوتاسيون وسيغتان، غادي تلاحظوا انه كاين ديفيكولتي، يعني بنادم خاصو يكون ضابط المفاهيم تاعو باش يعرف يخرج التمرين. نكملوا. البري ديكزارسيس هو 1 USD تساوي ليا 1 اورو. البري ديكزارسيس كما فات فينا شرحنا انه البري اللي تنتفقوا عليه في الوقت اللي تنسنيو فيه الكونطرا تاع لوبسيون. اتفقنا هنا على 1 USD تساوي 1 اورو. ياك نكملوا. Vous décidez de vous couvrir avec une option de change. Quelle position devez-vous prendre sur le marché des options? إلا باقيين عاقلين، إلا ما باقينش عاقلين ترجعوا الفيديو الأخرى. المهم غندير نوطا بيني إمتى تنستعمل achat d'option de call. فاش تنكون جو بريفون اون هوس تاع ان تيتر ولا لو سوجاسيون تاعي، تنقول ان الثمن تاعو غيعلى. مثلا غادي نشري اوبسيون داشا، انا غادي نشريها على داك الحليب اللي تيتباع حاليا ب60 ريال، ياك غادي نخاف انايا الشركه اللي تعاود تعلي فيه. مثلا تقدر توصل نص لتر تاع الحليب ولا ب5 دراهم. الا كانت معايا انا عندي اشا دوبسيون كول، غادي نشري داك الحليب غير ب3 دراهم، يعني حميت راسي من الثمن تاع السوق اللي طلع. نكملوا. هاد الخطره انا تهليت فيكم، كاتبه لكم داكشي زعما في الوورد والحاله انا راه تمجدت. دونك si l'entreprise يعني si elle décide de se couvrir par une option, elle doit acheter une option d'achat تاع الدولار contre l'euro. حقاش بكل بساطه هي خايفه من لاوس تاع اليوزدي بالورو، خايفه لا ثمن تاع اليوزدي يطلع. كيفاش يطلع؟ مثلا انا في لانستون تي زيرو عندي 1 USD تساوي 0.25 اورو. الا من هنا 3 شهور 1 USD ولا تساوي ليا 3 اورو، راه انا خايفه على راسي، يعني راه غادي نولا نخلص اكثر من 3 المره، اكثر من شي 6 المرات. المهم غادي نولا نخلص اكثر وغادي نخرج من عندي بزاف تاع لورو باش نشري غير واحد الكونتيتي. مثلا غنخرج من عندي 3 اورو باش نشري 1 USD، الوغ انني في هاد لانستون تي زيرو راه غادي نخرج من عندي غير 0.25 اورو باش نشري 1 USD. بري ديكزارسيس تاعنا اللي اتفقنا عليه هو 1 USD تساوي
1 أورو، يعني في قاع الأحوال طلع ولا ب3 أورو ولا ب4 أنا غادي نشريه ب1 أورو صافي. لا بريم اي دو 10%. في أول حاجة بنادم تيشوف هاديك 10% على أي باز غادي نحسب أنا هاديك لا بريم. واش غادي نحسبها على الكور كونطون، بري ديكزارسيس، الكور تيرم إلا كانوا عطاني كور تيرم على أين كور بالضبط غادي نحسب. بيان ايفيدامون غادي تحسب على الكور او كونطون حقاش لا بريم بايابل لو جور تاع لوبسيون اللي درنا فيه لاك دوبسيون. كما قلت لكم la prime est versée au vendeur d'options dès aujourd'hui. Elle est donc valorisée au cours au comptant. يعني هذيك جوج المليون تنشد المونطون تاع الترانزاكسيون تاعي ولا لاكتيف سوجاسيون ولا داكشي اللي عندي ياك. في هاد الحاله عندي جوج تاع المليون تاع اليو اس دي وغادي نضربها في 0.25 واش يعطي 500 أورو. يعني انا باش نشري هاد لوبسيون غادي خاصني نعطي الفوندور 50,000 أورو. سمحوا لي نكملوا شنو السؤال اللي من بعد. Pour chacune des situations suivantes, dans 3 mois, expliquez quelles seront vos décisions. يعني واش غادي نexercer ولا ما غاديش نexercer l'option تاعي. ou donner le coût d'achat de ces machines. le coût d'achat هو المونطون بشحال شريت هادوك لي دولار زائد لا بريم حقاش لا بريم خرجتها من عندي. اول حاجه ديما هذا غتحاولوا تسولينيه ولا تبدلوا ليه اللون. بلاش ندير ليه لون اخر تبان لكم. غنكبرو انا كاع ونسطر عليه ماشي كاع داكشي اللي تتبغيو وانا تنبغي ياك. باش نديرو ديما هذا ديروه بماركور وغادي تبقاو ديروا الكومباريزون بينو وبين اي سيتوياسيون عندكم. اول سيتوياسيون ان من هنا 3 موا الكورو كونطون ديك الوقت غيكون هو 1 يو اس دي تساوي 0.2 أورو. بالعقل انايا واش غادي نوض نشري واحد الحاجه اللي في المارشي تسوى 0.2 ياك نوض نشريها انا بواحد؟ بالعقل ما غاديش نشري بواحد. يعني جو ne vais pas exercer mon option, je vais l'abandonner en d'autres termes. يعني غادي نشري بالثمن تاع السوق اللي هو 0.5. الديسيزيون تاعي كما قلت جو في ابوندوني لوبسيون. الكو داشا هو انني غنشد هذيك 2 الملايين تاع اليو اس دي ونضربها في 0.2 وغنزيد على لا بريم. هادشي هو اللي كتبت هنايا. ها هو si dans 3 mois le cours au comptant est de 1 يو اس دي تساوي 0.2 أورو. le dollar s'est déprécié en contrepartie تاع l'euro s'est apprécié. يعني شي حاجه مزيانه لأن société importatrice غادي تخلص مواه. elle n'a donc pas intérêt à exercer son option. elle achète les dollars au comptant. cela lui coûte كما قلت 2 المليون تاع اليو اس دي في 0.2 زائد 50,000 أورو تاع لا بريم غتعطيني 450,000 أورو. نشوفو نديرو اون اناليز لا دوزيام سيتوياسيون كما قلت لكم prix d'exercice en marqueur وغادي نديرو comparaison avec la deuxième situation. عافاكم ركزوا معايا. واحد من هنا 3 mois. une autre hypothèse ولا la deuxième hypothèse c'est que 1 يو اس دي تساوي 0.5 أورو. واش انا عباد الله غادي نوض نشري واحد الحاجه اللي في الثمن ساويه 0.5 أورو نشريها انا ب1 أورو؟ واش انا ماني مريض؟ بطبيعه الحال غادي نشريها ب 0.5 et je vais abandonner l'option. je ne vais pas l'exercer et je vais acheter avec le prix au comptant, prix تاع le marché. يعني غندي نشد هذيك 2 المليون تاع اليو اس دي نضرب في 0.5 ونزيد عليها لا بريم باش تعطيني الكو داشا. بشحال تقامت عليا يدروينو هاد الحفله كلها. هو si dans 3 mois le cours au comptant est de 1 يو اس دي تساوي 0.5 أورو. لو دولار سي تابريسيي مقارنه مع 0.5. لو دولار سي تابريسيي مقارنه مع زعما كانت عندنا قبل 0.25 mais pas suffisamment par rapport au prix d'exercice. Elle n'a pas donc intérêt à exercer son option et donc elle va acheter le dollar au comptant. Le cours est donc de 2 millions USD في 0.5 زائد 50,000 أورو غتعطيني 1,2
50,000 أورو. نشوفو لا سيتوياسيون الثالثة. ديما البري ديكزارسيس تاعي اون ماركور وغادي ندير كومباريزون مع لا تروازيام اي لا ديرنيير سيتوياسيون. من هنا ل 3 موا لو كور كونطون غيكون واحد يو اس دي تساوي 2 أورو طلع، والبري ديكزارسيس عندي هو 1 أورو ياك. انا احسن نشري بواحد أورو اللي عندي امكانيه انني نشري بواحد أورو من خلال لوبسيون لاشا دوبسيون كول اللي درت ياك، ولا نشري من المارشي ديريكتومون غادي نشري $1 غنشريه ب2 أورو يعني الدوبل. طبيعة الحال ما غاديش نشري من المارشي وغادي نكزارسي مون اوبسيون حقاش عاطياني الامكانيه انني نشري واحد $1 نشريه ب1 أورو. هذا اللي كان. دونك لا ديسيزيون سي d'exercer l'option ou la d'autres termes lever l'option. لو كو داشا غيكون عندي هذيك 2,000,000 يو اس دي غادي نضربها في واحد حقاش جي اكزرسي مون اوبسيون. دونك لو بري هو 1 يو اس دي تساوي 1 أورو، غادي نخدم بواحد وغنزيد عليها 50,000 أورو. الروينه ولا الحفله تاعنا كما تنقولوا حنايا في لاشين تاعي غتقام علينا ب2,50,000 أورو. حق الدولار سي بلو فورتمون apprécié que le prix d'exercice. نشوفوا la troisième question. La troisième question اش تقول؟ quel est le cours du dollar pour lequel vous êtes indifférent ou oui vous êtes indifférent à exercer ou ne pas exercer votre option. قلنا البري ديكزارسيس هو 1 يو اس دي ودي 1 يو اس دي تساوي 1 أورو. ديما انا مسطر عليه بالماركور. امتى غادي نكون انديفيرون واش نكزارسي ولا نشري من المارشي؟ بطبيعه الحال ملي غيكون البري او كونطون من هنا ل 3 موا حتى هو تساوي لو بري ديكزارسيس، يعني المارشي فيه $1 غنشري ب1 أورو او في لوبسيون لا بوسيبيليتي حقاش انا شريت واحد لوبسيون بوسيبيليتي تاعي تعطيني امكانيه انني نشري 1 يو اس دي ب1 أورو يعني لا ميم جو سوي انديفيرون. شوف التعليق تاعي. L'entreprise est indifférente à exercer ou ne pas exercer son option lorsque le cours au comptant est égal au prix d'exercice. داكشي اللي قلت لك c'est-à-dire 1 يو اس دي تساوي ليا 1 أورو. شوفوا la quatrième question et la dernière je pense oui. Dans le cas où vous l'exercez شكون هي هذه l'option بطبيعة الحال وفين exercena l'option تفكروا معايا. le troisième cas quel est le coût effectif de chaque dollar. هاهي نرجعو هنايا. يعني انايا شريت 2,000,000 تاع اليو اس دي ياك في لا في لا سيتوياسيون ولا لو كا فين اكزرسيت لوبسيون شريت 2,000,000 تاع اليو اس دي شريتها ب2,500,000 أورو. غنديرو القاعده الثلاثيه وباغيين نعرفو 1 يو اس دي شحال تساوي من أورو. غادي ندير 2,500,000 2,050,000 ونقسمها على 2,000,000 غتعطيني 1,025 أورو. هادشي نيت اللي كتبت هنا. lorsque l'entreprise exerce son option elle achète 2 millions USD pour un montant de 2,050,000 euros. le coût de chaque dollar est donc هو 2,050,000 على 2,000,000 غتعطيني 1,025 أورو. donc chaque dollar coûte 1,025 أورو. التمرين كما قلت لكم راه تخدم بالكوتاسيون على سيغتان جو غودي راه على سيغتان وحدها ماشي علامة تعجب واستفهام. اللي بغيتو ديروا اتونسيون هاد ليكزارسيس نيت غادي نعاود نخدمو بالسيغتان وغادي تشوفوا لا ديفيرونس. اللي ما فهمش شي حاجه يخلي دي كيسيون دي كومونتير واللي كان زعما شي حاجه فريمون اورجونت يدوي معايا في فيسبوك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.